نعزي كل تميم اليوم. شو اسمه؟ ابو احمد. ابو احمد. نعزي كل تميم بوفاة ابو احمد راعي البيت. وتحيي كل عمامه وترد عليه الصوت. شيعا شيعا احنا احنا هلا احنا هلا احنا هلا احنا هلا احنا هلا ونشيع اليوم بهذا اليوم. ولك ما اعطاك الخاشم شنك الضرط انت؟ هي هاي ضرط.